السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الاسم الكريم؟ مهيول. المهنة؟ حمار وحشي. كيفاش حمار وحشي؟ حيث إذا دخلت القاموس العربي، المرادف ديالها هو فنان، يعني ذاك الحمار المخطط هو أنا، هذا ال tenue ديال جوفانتيس. واش عندك شي مستقبل انت ووليداتك بهذه المهنة ديال الفنان، يعني حمار الوحشي؟ على كف عفريت، خدمنا نعيشوا، ما خدمناش نموتوا بالجوع. دابا الحمار ملي كيجوع كيدور البريدعه، لا لقى فيها التبن ياكل، ما لقاش ياكل جنابه. وشنو هي المتطلبات ديالك؟ العيش الكريم، حتى انا مواطن وشعاري الله الوطن الملك، وحافظ من بيت الاحرار، والجلبه، نوريك الجلبه، والله الا كاينه وحق الله. وكاين شي اضافه؟ ديدر في الجوع.